السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم الكريب مالح. غادي نحضروا ان شاء الله بواحد الحشوه اللي كتجي بنينه. وغادي نحتاجو فيه جوج كيسان ديال الدقيق، غادي نغربلهم. جوج معالق كبار ديال الزيت، يمكن ديروا الزيت البلدية. غادي نسم هاد العجينة ببودره ديال البصله، غادي ندير واحد المعلقة كبيرة. بودره ديال الثوم حتى هي غادي ندير معلقه صغيرة، ما تكونش عامرة بزاف. وغادي ندير شوية ديال المعدنوس. غادي ندير جوج كيسان ديال الحليب، الكاس الاول، الكاس الثاني. غادي نخلط هاد الحليب هو والدقيق. مازال غادي نزيد لهم كاس ديال الماء. غادي نزيد بيضة وغادي نطحن هذا الخليط مزيان في الخلاط. غادي نخوي هذا الخليط هنايا في هذا الاناء وغادي نخليه باش يرتاح بين ما نوجد ان شاء الله الحشوه. درت شوية ديال الزيت في المقله وشعلت عليها. في الحشوه غادي نحتاجو، عندي هنا بصله قطعتها شلطتها رقيقه، وعندي الفلفله الحمراء والخضراء حتى هي قطعتها مربعات صغار، وشوية ديال الكفتة. انا الكفتة راه درت ليها التوابل، يعني ما غاديش ندير التوابل في الحشوه، غادي ندير غير شوية ديال البزار والملحه. الا غادي ديروا الدجاج ولا الكفتة ما فيهاش التوابل، ضروري تزيدوا شوية ديال التوابل في الحشوه. وغادي نخلي دابا هاد البصله تتشحر شوية. من بعد ما تشحرات لي هاد البصله غادي نزيد دابا الفلفله والكفته، وغادي نزيد هاد الكفتة اللي يمكن تعوضوها بالدجاج، بالقطع ديال الدجاج ولا ديروا الثوم. غادي نزيد شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار. غادي نخلي دابا هاد الكفتة حتى طيب ليا وهاد الفلفله، وغادي نزيد عليهم شوية ديال الزيتون مقطع وشوية ديال الربيع. هذا اختياري ولكن كيعطي واحد المذاق زوين. دابا درت المقله سخنات باش نطيب هاد الكريب. الكريب هو راه طاب، كيجي على هذا الشكل، حيت مازال غادي نطيبو في المقله الا عمرناه، مازال غادي نحمروه، نحاولوا ما نحمروهش بزاف. الكريب هو راه طيبته، كيجي على هذا الشكل، ما خصناش نطيبوه حتى يتحمر بزاف. الحشوه اللي وجدت معكم ها هي. وغادي ندير شوية ديال الفرماج ونطويو الجناب. بهذا الشكل هذا. شعلت دابا على المقله كتسخن. هاد المقله نفس المقله فاش طيبت الكريب، غادي ندير فيها شوية ديال الزبدة باش نحمر فيها هاد الكريب اللي عمرت. دابا من بعد ما دابت لي هاد الزبدة غادي ندير هاد الكريب باش نحمرهم هنايا في المقله. كيف يمكن تدخلوهم حتى الفران. من بعد ما تحمروا قلبتهم باش يتحمروا ثاني من جهة اخرى. هذا هو الشكل النهائي ديال الكريب المالح اللي وجدت معكم. راه كيجي رائع لا في المذاق ولا في الشكل ديالو، وكيتحضر بسرعة. والحشوه راه كتجي بنينه بزاف. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.